الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فهذا أمر الله تعالى في القرآن المجيد، فكلكم صلوا على الحبيب معي. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. نويت سنة الاعتكاف. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. أيها الإخوة المسلمون، اعلموا أن محبة الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم هي شرط الإيمان وركن الإيمان وأصل الإيمان وإطاعة الرحمن، لأن الله تعالى قال: من يطع الرسول فقد أطاع الله. في مطالع المصرات: من لا محبة له لا إيمان له، فحبه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ركن الإيمان. لا يثبت إيمان عبد ولا يقبل إلا بمحبته صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، فمحبة الله مشروطة بمحبة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ولهذا لو قال أحد أنا أحب الله ولا أحب رسوله فهو كاذب. ذات يوم قال مسلم: نلت من الرسول هداية الإيمان فقط، ونور الإيمان أجده من الله لا من الرسول. فلما سمع هذا القول الرجل الذي أحب الله ورسوله قال له: أترضى أن تكون لك هداية فقط ولا يكون لك النور الذي تصل إليك من الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم؟ أأنت راض عليه؟ قال: أنا راض عليه. فهذا القول هو قال. ثم هذا الشقي سجد الصليب وكفر بالله ورسوله ومات على الكفر، نعوذ بالله من ذلك. توبوا إلى الله، أستغفر الله. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. قال أبو العباس التيجاني رضي الله تعالى عنه: من طلب القرب من الله تعالى والتوجه إليه دون التوسل به صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، معرضا عن كريم جنابه ومدبرا من تشريع خطابه، كان مستوجبا من الله غاية السخط والغضب وغاية اللعن والبغض، وضل سعيه وخسر عمله. وكيف نحب الله ورسوله؟ أي ماذا هو العمل الذي بسببه نصير محب الله ومحب الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم؟ بين في الحديث روي قيل لرسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: متى أكون مؤمنا صادقا؟ فقال: إذا أحببت الله. فقيل: ومتى أحب الله؟ فقال: إذا أحببت رسوله. فقيل: ومتى أحب رسوله؟ فقال: إذا اتبعت طريقته واستعملت بسنته وأحببت بحبه وأبغضت ببغضه وواليت بولايته وعاديت بعداوته. ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم في محبتي، ويتفاوتون في الكفر على قدر تفاوتهم في بغضي. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. أيها الإخوة المسلمون،
علم من هذا الحديث أن من أسباب حب النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم اتباعه وإطاعته، فعلينا أن نتبعه ونطيعه في جميع أعماله وفي جميع أحكامه، وأن نقتدي سنته، لأنه صلى الله تعالى عليه وسلم قال: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. وعلينا أن نعمل على قول الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فيما أمر به ونهى عنه. ومن سننه صلى الله تعالى عليه وآله وسلم العمامة واللحية والسباق وحسن الأخلاق وغير ذلك من الأعمال الحسنة. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. وقال أنس رضي الله تعالى عنه: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أحسن الناس قواما وأحسن الناس وجها وأطيب الناس ريحا وألين الناس كفا، وكانت له جمة إلى شحمة أذنيه أمر يديه على عارضيه. فندعو الله أن يوفقنا لإطاعة الرسول ومحبة الرسول صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. آمين بجاه خاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.